إلى جوهرة المحيط أرخبيل سقطرى، وهناك اختتمت اليوم المباراة النهائية لبطولتي كرة القدم للسباعيات وكرة الطائرة، والتي انطلقت في السادس من شهر رمضان الفضيل بدعم من مؤسسة خليفة بن زايد للأعمال الإنسانية وإشراف مباشر من فرع اتحاد كرة القدم بالأرخبيل. نتابع التفاصيل. بدعم من مؤسسة خليفة بن زايد للأعمال الإنسانية، اختتم فرع اتحاد كرة القدم بمحافظة سقطرى بطولتي سقطرى لكرة القدم للسباعيات وكرة الطائرة التي بدأت أولى مبارياتها في السادس من شهر رمضان الفضيل بمشاركة 18 ناديا من مختلف مديريات المحافظة. اليوم نحن هنا في ختام بطولة سقطرى لكرة القدم للسباعيات الرمضانية وبطولة الأرخبيل لكرة الطائرة الرمضانية، والتي تقام بدعم من مؤسسة خليفة بن زايد للأعمال الإنسانية. القطاع الرياضي في محافظة الأرخبيل سقطرى يبلغ أجمل التحيات وكل الشكر والتقدير والاحترام لقيادة دولة الإمارات العربية المتحدة حكاما وشيوخا وشعبا، وإلى مؤسسة خليفة بن زايد للأعمال الإنسانية، وإلى راعي التنمية في محافظة الأرخبيل سقطرى. البطولة التي انطلقت في السادس من شهر رمضان شهدت أجواء تنافسية مميزة وحضورا جماهيريا كبيرا توج في ختامها نادي ردفان ببطولة كرة القدم للسباعيات بعد فوزه على نادي الأهلي بضربات الترجيح ب4 أهداف مقابل 3 أهداف للأهلي، فيما توج فريق نادي الجزيرة ببطولة الأرخبيل لكرة الطائرة الرمضانية بعد تجاوزه لفريق الميناء بجولتين مقابل جولة لفريق الميناء. مؤسسة خليفة للأعمال الإنسانية وبإشراف مباشر من معالي خلفان بن مبارك المزروعي حفظه الله، وهذا الدعم السخي من مؤسسة خليفة في كل القطاعات التنموية والشبابية والقطاع النسوي في هذه المحافظة. واليوم فاز نادي الردفان الرياضي فنقول له مبروك، وأيضا هارد لنادي الأهلي الرياضي. وعقب اختتام المباراة النهائية كرم رئيس القيادة المحلية للمجلس الانتقالي في المحافظة رافت الثقلي نادي ردفان بكأس البطولة بطولة سقطرى لكرة القدم للسباعيات وميداليات ذهبية، كما كرم نادي الأهلي بالميداليات الفضية وكأس الوصيف. وفي بطولة كرة الطائرة كرم الثقلي نادي الجزيرة بكأس بطولة الأرخبيل لكرة الطائرة وبالميداليات الذهبية، كما كرم نادي الميناء بميداليات فضية وكأس المركز الثاني.